तशरीफ लाएंगे मुसाहिफ नंबर 57 और इनके बाद तैयार रहेंगे मुसाहिफ नंबर 55। जी आप पढ़ेंगे पहला सवाल। वला तहिनु फी इब्तिगाइल कौम इन तकूनु तअलमून फइन्नहुम यअलमून कमा तअलमून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तहिनु فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما। إنا أنزلنا بالحق إنا أنزلنا لتحكم بين إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما۔ وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار۔ बस दूसरा सवाल। कुल मन कान फी ज़लालति फल्यमदुद लहु अर्रहमानु मद्दा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल मन कान फी ज़लालति फल्यमदुद लहु अर्रहमानु मद्दा। قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون إما العذاب وإما الساعة حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقي
مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. بس تیسرا سوال كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. مصاحب نمبر 44. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. بسم الله الرحمن الرحيم. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم واصبروا على. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل عليه الذكر من بيننا أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري. بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. بس महजूम मिनल अहज़ाब। मीम साकिन का कौन सा कायदा हो? मीम का मखरज बयान। मीम का मखरज तो होठ की खुशकी। जय